رايحين يديروا لنا هنايا مقعد المتقاعدين، مقعد المتقاعدين. هاي لك، ها مقعد المتقاعدين هنا باش يكابطيو غاية، يكابطيو bien comme il faut. نشارك معكم الفيديو هذا. لما يكملوها نشارك معكم الفيديو هذا، ومن بعد كي يجيو يكملوها كامل ويستيكيوها الاخر، كي يكملوها كامل نزيدو نديرو لكم فيديو. صبروا علينا برك، هذا partie واحد. السلام عليكم. المهم يا قلبي يا مقلوبي. Bahçeli kavrağı.